الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أختي؟ الحمد لله أنا بخير وعافية. وكيف حالك أنت؟ أنا على أحسن حال والحمد لله. ما اسمك يا أختي؟ اسمي منى. ما اسمك يا أختي؟ اسمي أم حبيبة. أين بيتك يا أختي؟ بيتي في مدينة عرفلة. وأين بيتك يا أختي؟ بيتي اسم في عرفلة. ماذا تدرسين يا أختي؟ أدرس اللغة العربية. في أي مدرسة تدرسين؟ أدرس في مدرسة الإسلامية لايف حفاظ إديوكيشن سيستم عرفلة. ما شاء الله، أحسنت يا أختي. في أمان الله. عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أختي؟ الحمد لله أنا بخير وعافية. وكيف حالك أنت؟ أنا على أحسن حال والحمد لله. ما اسمك يا أختي؟ اسمي منى. ما اسمك يا أختي؟ اسمي أم حبيبة. أين بيتك يا أختي؟ بيتي في مدينة عرفلة. وأين بيتك يا أختي؟ بيتي اسم في عرفلة. ماذا تدرسين يا أختي؟ أدرس اللغة العربية. في أي مدرسة تدرسين؟ أدرس في مدرسة الإسلامية لايف حفاظ إديوكيشن سيستم عرفلة. ما شاء الله، أحسنت يا أختي. في أمان الله. عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أختي؟ الحمد لله أنا بخير وعافية. وكيف حالك أنت؟ أنا على أحسن حال والحمد لله. ما اسمك يا أختي؟ اسمي منى. ما اسمك يا أختي؟ اسمي أم حبيبة. أين بيتك يا أختي؟ بيتي في مدينة عرفلة. وأين بيتك يا أختي؟ بيتي اسم في عرفلة. ماذا تدرسين يا أختي؟ أدرس اللغة العربية. في أي مدرسة تدرسين؟ أدرس في مدرسة الإسلامية لايف حفاظ إديوكيشن سيستم عرفلة. ما شاء الله، أحسنت يا أختي.